علق ليونيل ميسي على مباراة المغرب وإسبانيا التي تجمع بين الفريقين يوم الثلاثاء 6 دجنبر الجاري بملعب المدينة التعليمية اعتبارا من الساعة 4 عصرا. وأشار عميد المنتخب الأرجنتيني ليونيل ميسي أن إسبانيا على الرغم من خسارتها أمام اليابان إلا أن لديها منتخب يلعب بشكل جيد جدا ويعرف ما يجب عليه القيام به. كما حذر ميسي الذي يلعب بجوار أحد نجوم المنتخب المغربي أشرف حكيمي بنادي باريس سان جيرمان من قوة منتخب إسبانيا، مؤكدا بأنه من الصعب هزم الماتادور، وأردف قائلا: من الصعب انتزاع الكرة منهم، مضيفا بأنهم يستحوذون عليها فترة طويلة من المباراة.